اشوفوا الاخوان، يكذب عليكم كذاب، يقول لك المسؤول ما كيعرفكش انت وما كيعرفكش انت. المسؤول تيعرفك اشنو كتاكل، كيعرفك اش تزاد عليك، تيعرفك واش دخل عندك الضيف ولا لا، تيعرفك واش تزادتك شي حاجة في الخلصة ولا لا، كيعرفك اش دخلتي كيلو بطاطا ولا 2 كيلو. المسؤول هذا، المسؤولين تاع المغرب، تنقسم لك فمي بالله الا كيعرفوا. صابحين كيعيطوا ليا مع الصباح انايا، قال لك ال CNSS ولا سميتو هذيك الشركة ال INSS، وانا 500 درهم تاعكم ما بغيتهاش وبخروا بها. واش 500 درهم ديالكم غادي نشدها وتزيدوني نبدا نخلص 120 درهم وتزيدوني؟ دخلت عليكم بالله، واش هذا دعم؟ واش 500 درهم دعم؟ ما تعطوهاش لعباد الله، ما تعطوهاش، يهنيوهم من صداعهم، يهنيوهم. وبنادم ولا تيدير القوالب والبشر، ولينا حنا دابا نفرضوا على راسنا نديرو تحريميات. بحال واحد السيد صونا لي واحد النمرة ما كنعرفهاش، قلت يا اخا علاش صونت لي النمرة ما كنعرفهاش انا؟ قلت ما النمرة ما كنعرفها ما كنجاوبهمش. قال لي اخويا راه خفت نعمر 10 درهم، 10 درهم التعبئه في النمرة ديالي ويقطعوا عليا الدعم ويطلع لي المؤشر. دابا المواطن المغربي واحل مع حاجة وحده، الفقير الفقير الفقير، داك اللي شاد الدعم وشاد دابا هاد المول 500 درهم اللي كتعطوهم راه شارطين عليهم شروط. خصك تكون قريب للموت، كانت فيك الروح لا قريب للموت، تيكون عندك les aiguilles يديرها مع الموت، ها فهمتي؟ هوك هوك الموت، ما بين الموت هكا. قال لك اسيدي une fois بيعرفوني درت 10 درهم بيزيدوا عليا، بيطلع لي المؤشر. دابا انت تخيل معايا الناس فين وصلت، والدول العربية الفقيرة كاع بلغتنا حنا المكرفصه اللي مشتت لما الراي، ما عندناش هذا التخلف هذا اللي تيبان لك انت دابا التخلف. وبنعرف انا هذا اللي مخرج المؤشر اش مبينيه، علاش كيطلع، اش موجهيه، اش موجه، اش هاد العلم ديالو. انا خا ما قاريش، هاد الدماغ عنده كيفاش يفكر. سيده معوقه ذاك النهار، معوقه، كان عندها خلل طبي مسكينه، وعندها كريصه، عندها كريصه صاحبي، كتبيع الخبز حدا الجامع. قلت لها علاش انت ما تقبضيش هذاك الدم اللي شي ما تعاوني به؟ قالت لك راه تخربق لي المؤشر. قلت لها علاش تخربق لك؟ ولا قال لها عندك الدار كتملكها. قالت لي انا اصلا الدار كنت شاريها قديمه. دابا تخيل معايا سيده عندها دار ومعوقه، وهير هي وشوف غير هي وبنتها، هي وبنتها. اش قالت لهم مسكينه ملي مشات تحيي عليهم في حدا المقاطعه؟ قالت لهم اسيدي يخرجوا صيروا عليا الله يجازيكم بخير ونكتب لكم هاد الدار هادي في سميتكم، نهار نموت ديوها. دابا تخيل معايا بنادم، تخيل معايا بنادم بيسمح في دارو اللي شراها بعرق كتافو وضرب عليها تماره ودقدق على عظامو وتكرفس وتمحن. هذه هي البلاد، شوف، وهذه هي البلاد اللي المواطن فيها كيعيش مكرفص، تكرفصات. وفي الاخر تطلبهم، قالت لهم اسيدي اجوا.